حقه. انظر يا رجل إلى هذه المدائن وتلك القصور، فينظر فيقول لمن هذه يا رب؟ يقول لمن يملك الثمن. قال يا ربي ومن يملك ثمنها هذه القصور؟ قال أنت بعفوك عن أخيك. فيقول الله سبحانه وتعالى أنت بعفوك عن أخيك. فيقول الرجل أشهدك يا ربي أني قد عفوت عن أخي. فيقول الله سبحانه وتعالى خذ بيد أخيك وادخل الجنة. إن الله يصلح بين المتخاصمين. وكذا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. فطوبى لكم أيها الساعون. يقول ربنا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وها نحن ننتظر اللحظة، وها نحن نشاهد اللحظة الفارقة، لحظة دخول صاحب الحق الذي يقول وكأنه نمتثل لأمرك يا سيدي يا رسول الله، وننفذ أمرك في العفو والصفح يا سيدي يا رسول الله. هذه اللحظة الفارقة نرى القودة وهي تدخل علينا مع فضيلة مولانا الشيخ عبد الله رضوان والشيخ عبد السلام علي إسماعيل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه اللحظة في ميزان حسنات الجميع وكل من حضر. أقول له يقول النبي ما مشى ابن آدم خطوة أحب إلى الله سبحانه وتعالى من خطوة يمشيها إلى الصلاة أو إلى إصلاح ذات البين. الله أكبر، الله أكبر على هذه اللحظة التي ينتظرها الجميع. إخواني وأحبابي طبتم وطاب ممشاكم، ولكل من ساهم في هذا الصلح ولو بكلمة واحدة أجره عند الله سبحانه وتعالى. لكم الأجر ولكم الثواب في هذه اللحظات التي طالما انتظرناها منذ أزمنة. الله أكبر والعزة للإسلام، الله أكبر والعزة للإسلام. ما أجمل تلك المشاهد الخالدة التي ستخلد على مر الزمان، وفيها نمتثل لأمر سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقول الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. الله أكبر، الله أكبر. ما أجمل تلك المشاهد العظيمة التي فيها يعفو أصحاب الدم، يعفو أصحاب الدم. الله أكبر، كبروا جميعا، الجميع يكبر. الله أكبر، الله أكبر. أطلب العفو. عفونا عليك من أجل الله ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، عفينا عنه لوجه الله. عفونا لوجه الله ورسوله.